أهلا وسهلا أصدقائي في قناتكم طريق المعارف التعليمية. حلقة جديدة على القناة، وهنشرح النهاردة المد بالياء ومعنى المد بالياء وشروط المد بالياء وإزاي ننطقه وأشكاله في الكلمة. تابعوا معايا الحلقة للنهاية وما تنسوش اللايك، واللي أول مرة يتابعني يعمل اشتراك ويفعل الجرس عشان يوصل له كل جديد. أهلا وسهلا من جديد أصدقائي. أولا نتعرف على معنى المد بالياء. المد بالياء معناه إطالة الصوت بحركة الكسرة، يعني بنكسر بقنا كتير، زي ما عرفنا في الأغنية اللي حفظناها قبل كده: حروف المد ثلاثة: ألف ياء واو. الألف أفتح فم كتير، الياء أكسر فم كتير، الواو أضم فم كتير. ألف المد يحب الفتحة، ياء المد تحب الكسرة، واو المد تحب الضمة. طيب تعالوا نعرف شروط المد بالياء. المد بالياء لا تأتي ياء المد في أول الكلمة، ولكن تأتي في وسط الكلمة أو آخرها، يعني المد استحالة يجي في أول الكلام. الشرط الثاني: الحرف اللي بيسبق ياء المد دايما بيكون مكسور وبنسميه الحرف الممدود. مقطع واحد: المد مع الممدود حركة طويلة. الشرط الثالث: ياء المد ما بتجيش أبدا وعليها أي حركة بدون أي تشكيل. طيب تعالوا نعرف شكل المد بالياء. شكل المد بالياء احنا عرفنا ان ياء المد بتيجي في وسط الكلام أو في وسط الكلمة، زي كلمة عظيم زي ما انتم شايفين قدامكم، وفي آخر الكلمة ليها شكلين طبعا: متصل أو منفصل. متصلة زي كلمة أبي، منفصلة زي كلمة داري. لاحظوا معايا كويس شكل الياء في آخر الكلمة: متصلة أو منفصلة، مع وضع نقطتين أسفل الياء. طب ليه بنحط نقطتين؟ عشان نفرق بينها وبين الألف المكسورة اللي هي من غير نقطتين زي كلمة سلمى. ودلوقتي تعالوا نعرف الفرق بين حركة الكسرة وهي من الحركات القصيرة والمد بالياء اللي هو بيتكون من مد مع ممدود وبنسميه حركة طويلة. هننطق مع بعض الحروف كلها بحركة الكسرة والحروف كلها مع المد بالياء، والمطلوب منكم أصدقائي نحفظ المقاطع المد والممدود مع بعض عشان هنحتاجها بعد كده في الحلقات اللي جاية. نبدأ. حرف الألف مع الكسرة ننطقه بسرعة إي، لكن مع المد بالياء إي، طولنا كسرنا بقنا كتير. طب حرف الباء بي، طيب مع المد بالياء بي. لاحظوا هنا إن أنا طولت في نطق الكسرة الموجودة على حرف الباء. احنا هنا ما بنسمعش الياء، لكن بنسمع الباء بس، وبنسميها الحرف الممدود، هي اللي بتتمد. تي مع المد بالياء تي. سي مع المد بالياء سي. الحرف اللي بعده جي، طيب مع المد بالياء جي. الحرف اللي بعده حي، مع المد بالياء حي. الحرف اللي بعد كده الحركة القصيرة خي، مع المد بالياء خي. الحرف اللي بعد كده دي، مع المد بالياء دي. الحرف اللي بعده ذي، مع المد بالياء ذي. الحرف اللي بعده ري، مع المد بالياء ري. الحرف اللي بعد كده زي، مع المد بالياء زي. الحرف اللي بعده سي، مع المد بالياء سي. الحرف اللي بعد كده شي، مع المد بالياء شي. هنحفظ المقطع ده المد مع الممدود ونكتبها أكتر من مرة عشان هنحتاجها بعد كده إن شاء الله في الإملاء وفي القراية. الحرف اللي بعد كده صي،
مع المد بالياء صي. الحرف اللي بعده ضي مع المد بالياء ضي. الحرف اللي بعده طي مع المد بالياء طي. الحرف اللي بعده ظي مع المد بالياء ظي. الحرف اللي بعد كده عي مع المد بالياء عي. الحرف اللي بعده غي مع المد بالياء غي. الحرف اللي بعده في مع المد بالياء في. الحرف اللي بعد كده قي مع المد بالياء قي. نكمل. الحرف اللي بعد كده كي مع المد بالياء كي. الحرف اللي بعده لي مع المد بالياء لي. الحرف اللي بعده مي مع المد بالياء مي. الحرف اللي بعد كده ني مع المد بالياء ني. الحرف اللي بعده هي مع المد بالياء هي. الحرف اللي بعده وي مع المد بالياء وي. لاحظوا هنا ان انا بنطق الحركة القصيرة بسرعة، لكن المد مع الممدود بنكسر بقنا كتير. الحرف الاخير يي مع المد بالياء يي. زي ما طلبت منكم يا اصدقائي ان نحفظ المقاطع دي عشان هنحتاجها بعد كده ان شاء الله في الاملاء، فضروري جدا نحفظ المقاطع دي. مش هنقدر نمشي في اي خطوة جديدة الا لما نكون اتقنا حفظ المقاطع اللي قدامنا دي. بكده يا اصدقائي اكون وصلت لنهاية حلقتنا النهاردة. بتمنى من الله تعالى ان تكونوا استفدتوا من الشرح، وبكل حب وتقدير واحترام بشكركم جدا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.